كذلك بعض الناس الآن من الذي يقول نحن سنة قد كذب، يتكلم في معاوية رضي الله عنه، ومعاوية رضي الله عنه أمير المؤمنين وخالهم، لأن أخو زوجة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو كما قال ابن تيمية بالإجماع أفضل ملوك أهل الأرض. وقد أثنى عليه ابن عباس كما في البخاري، قال إنه قد صحب النبي صلى الله عليه وسلم، وقال عنه بأنه فقيه، وكان أحد كتاب الوحي، والنبي ائتمنه. عمر حسبك بمعرفة في الرجال وبصيرة، قد ولاه على الشام، وولاه من بعده عثمان. وقد أجمع العلماء على فضله وجلالة قدره وعظيم منزلته. وكون بعض الناس يتصيد هفوة أو 3 أو 10، هذا لا تنقص قدر الرجل. من ذا الذي ترضى سجاياه كلها؟ كفى المرأة نبلا أن تعد معايبه. وهذا الذي يطعن فيه ما يساوي حذاء معاوية، ثم ما هذا؟ هو من هامة رأسه إلى أخمص قدميه كل الضلال والانحراف. يكفي من انحراف أن يتكلم في معاوية، هذا الضلال. يتكلم في الرجل صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، يتكلم في الرجل قد برت قدماه في سبيل الله جهادا مع النبي صلى الله عليه وسلم. هو خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين، وخرج مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك، قاتل مع أبي بكر المرتدين، قاتل مع عمر، فتح الفتوحات الكثيرة، هو الذي فتح قبرص في عصر عثمان، وله فتوحات وجهاد عظيم في نصرة هذا الدين. فينبغي يجب على الشخص أن يحفظ لسانه عن الصحابة وعن أهل العلم أيضا العاملين بعلمهم. إنما يحذر عن دعاة البدع وأهل الضلال والمنحرفين الذي يضلون العباد ويلبسون على الناس دينهم، أولئك الذين يقول الله عنهم أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.